تخيل معايا، القطط اللي كنشوفو كل نهار في الدار ماشي غير حيوانات أليفة لطيفة، بل كائنات عندها قدرات مدهشة فعلا. مثلا القطط كتقدر تشوف في الليل أفضل من الإنسان بحوالي 5 حتى ل6 مرات، والسبب هو وجود طبقة خاصة داخل العين كتسمى tapetum lucidum. هاد الطبقة كتخدم بحال مرآة صغيرة كتعكس الضوء داخل العين، وهذا كيخلي القط يستعمل حتى أضعف ضوء باش يشوف في الظلام. لهذا السبب كذلك عيون القطط كيبانوا كيضويو ملي كيكون الظلام وكيضرب فيهم الضوء. ومن القدرات العجيبة عند القطط كذلك التوازن المذهل ديالها. القط عنده قدرة معروفة علميا باسم righting reflex، وهي قدرة كتخليه يقلب جسمه بسرعة وهو في الهواء باش يهبط غالبا على رجليه، وكيعاونهم في هذا الشيء العمود الفقري المرن ديالهم والأذن الداخلية اللي مسؤولة على التوازن، بالإضافة لردة فعل سريعة جدا. حتى الشوارب ديال القطط ماشي غير زينة، بل هي أدوات حساسة كتساعد القط يحس بالأشياء اللي حوله ويعرف حتى المسافات الضيقة. والأغرب من هاد الشيء، القطط كتقضي جزء كبير من حياتها في النوم، حيث ممكن تنعس ما بين 12 حتى ل 16 ساعة في اليوم الواحد. أما الصوت اللي كتسمعه ملي القط مرتاح، اللي كيتسمى الخرخرة، فبعض الدراسات كتقول أنه ممكن يساعد حتى على تهدئة الجسم وتقليل التوتر. لهذا السبب القطط ماشي غير حيوانات أليفة، بل كائنات ذكية وغامضة مليئة بالأسرار اللي مازال العلماء كيكتشفوها حتى اليوم. إلى عجبك هذا النوع ديال المعلومات، ما تنساش دير j'aime وشارك الفيديو مع أصحابك باش يوصل للمزيد من الناس.